عندنا اطفال حديث ولاده بس ما نحب نلبسهم تراكات، نريد نلبسهم اوفرات. راح اشوفكم هذا الاوفر اللي وفرته لكم اللي خاص بالكريسماس. طبعا السعر مالته بس ب 10,000 دينار. باعوا للجمال، طبعا كله قطن full full. هذا الاوفر راح يجي الكبوس مالته هديه، طبعا full قطن، قياساته من 0 لحد السنة او سنة وشويه. باعوا لي الجمال مالته وباعوا لي هذا الموديل، هذا الاوفر، وباعوا لي التراك. اللي يحب التراك واللي يعشق التراك خليه يجي ياخذ هذه النصيحه. الكبوس مالته، اسمع، الكبوس كبر، الكبوس هذا يلبس للركبه هذا يوصل. باعوا لي باعوا لي، وهذا التراك مالته وهاي البجامه. طبعا الشغل قطن full ال full و100% امارات. وخلنا نصور لكم الخضارات، عشاق اللون الاخضر بالكريسماس. باعوا لي باعوا لي باعوا لي باعوا لي الموديلات، موديلات مختلفة مستحيل موجودة بالسوق. هذا شغل خاص للجامعة baby تفصالنا. باعوا لي هذا الكبوس وهاي البدلة وهذا الحزام كله بقطعه واحده، والسعر 15,000 دينار. باعوا لي باعوا لي باعوا لي الترتيب، باعوا لي الجمال. هذا الموديل رقم 1 بالخضارات. باعوا لي رقم 2، باعوا لي باعوا لي باعوا لي بابا نويل يابه بعد قلبي. احتفلوا وتونسوا بالكريسماس بهاي الموديلات. نصيحة مني احتفلوا، اللي لبست الموديلات خلي يسوي الاحتفال كله كبير. باعوا لي هذا التراك التراك، باعوا لي باعوا لي. طبعا المبطن يعني على وجه الشتاء. باعوا لي البجامه مالته، البجامه مالته راح تجي اخضر والتراك رصاصي. سعره راح يكون 15,000 دينار، يعني بنص سعر الجمله. طبعا الشغل التركي.